هذا ابو الحبيبات مرار بيجيك بعض الضيوف مثلا، تلاقيه بيرن عليك وين انت؟ والله بالدار. قال لك هيني جايك، تقول انت بالله يجيب لي معك ليرتين مشان بكره داوم، يعني عارف ظروفك. فوت عندك، تعرف والله لازم تعمل غرفتين هون، اذا ماني جاي طالب منك ليرتين يعني مشان بكره اداوم. تعرف والله لو اني زيك بحط غرفة النوم مكان غرفة بالمطبخ، وبهدي المطبخ بنقلها على غرفة الضيوف، غرفة الضيوف بنقلها على الصالون، والممر بخلوه من الجهة هذيك. تعرف لازم الكنبايات هذول الصف الطنقات، الطاولة هذيك تجيبها هون، الشاشة تحطها هناك. يا زلمة تعرف مني براحتي بداري يا زلمة، يا زلمة داري يعني أنا مؤسسها مشان أني أرتاح، مش أنت ترتاح يا زلمة. بيجي بقعدك بقرفك القعدة وهو ينطي آراء. بتعرف الكراسي هذول لازم، بتعرف الباب هذا لازم تنقله هناك، بتعرف الباب هذاك لازم تجيبه هون. يا زلمة شو بدك فيه يا زلمة؟ أنا مؤسس داري، أنا أرتاح فيه، أنا عارف شو داري أسستها مشان أرتاح، مش مشان أنت شو اسمه ترتاح فيه يا زلمة. تقول بدك تجيني عليه ساعتين يا زلمة، قرفتني أختي الدار يا زلمة.